ايه درقات وحتى الدراري. تعالوا تعالوا، نشكر الناس اللي داخلين ليا في les commentaires وتيكتبوا لي: سلطانه، وصفاتك زينين، الوصفة اللي كندير كتصدق ليا، ولكن بشرط اللي ما مسحوراتش. اللي مسحوره عطيني اختي بالتيقار، والله ما عندي ما ندير لك، حيت انت الوصفات ديالي ما غاديش يصدقوا لك وتعودي تقولي، حيت انت مسحوره. بحال شي واحد فيه السوسه في الدراس مشى دار القرنفل، واش القرنفل غيحيد لك السوسه؟ ها واش الدواء اللي مشيتي خديتيه من ال pharmacien وكالما لك الصداع كيحيد السوسه؟ الا السوسه خاصها تحيد من الجدر، وديك الساعة ديري القرنفل وشربي الدواء وديري اللي بغيتي ديري. السوسه راه ما كايناش، راه هو نيت السحر. السحر ملي كيكون يعني واخا ديري ليه القرفه، واخا ديري ليه ورقة الغار، واخا ديري ليه ما ديال القمره، واخا ديري ليه درتي، السحر كيبقى، خاصك تحيديه. وعاد تجي ديك الساعة تلعبي معايا وقلبي الوصفات، هذه وصفه وهذه جوج وهذه ثلاثه، وتقدر تصدق لك وحده فيهم، شدي فيها على حسب الطاقة ديالك. كنتي ترابي كاع مائيه، شوفي شنو عندك والوصفات اللي غادي يجيو معاك غيشدوا. هذاك الشيء علاش انا كنبغي نشرح لكم بشويه، واليوم داخلها باش نشرح لكم ونشوفوا ديك الساعة شي ناس اخرين، ناس داخلين وتيبدا يقولوا بان هذا الشيء راه تشعويد، مع العلم انا عمري ما جبت كتانه، ما عمري ما قلت ليها حرقي والمراة وحرقي الراجل والراجل وحرق المراه. ما عنديش انا هاد الحوايج، ما عنديش. انا ضد ديك القضية ديال واحد يكفر يكفر ويعود يقول لك حبس حياتي وحبس كل شيء واجي نبقى انا شاده نقلب على الراجل. لا، انا ضدها. ولكن حتى الراجل تا هو اللي كيقول لك انا نقلب على وحده عندها الفلوس ونقلب على وحده تسكن، وتيبقى مو تقول له دير هادي ودير هادي. انا كنعرفهم، كنعرف رجاله باش لاغمهم متكين على العقالات اللي كيصرفوا عليهم. العقالات عندها شركة ولا عندها مطعم ولا عندها كذا، وكيمشي يسحر هو وامه ويخسروا فلوس باش يشد في المراة، والمراة كتبقى حاله فمها، ها خذ هادي وعطية هادي وكلشي ديالك. عندكم اصحابكم الرجال ما كيسحروش؟ كيسحروا. ولكن انا كتبوا لي، عمري واش قلت لكم نوضوا سحروا رجالكم ولا حسروا العقالات. انا داخله عندكم غير باش كنفكركم بالعادات ديال جده وجدك، صافي. هادشي علاش انا عمري ما، انا ضد ديك القضية ديال سحري لهذا ولا سحري. وملي فكرتكم في شي حوايج، ملي كنقول لك الطاقة ديالك راه كتعمر منها الطاقة السلبيه، منها انت ديري شي حاجة راسك خايبة في الدار، انت مجفه بحوايجك، انت دارك عامرة غبره، انت العين مخلياها في الدار كدور عندك، انت عندك التابعه، انت مخطيه شي حاجة اللي ماشي ديالك، انت صابره لشي سحور قديم وجايباه معاك وكتقولي كنجوج وكنطلق وكنجوج وكنطلق. المشكل فيك انت ماشي فيا انا. انا كنبغي نفيقكم، كنوض العمى نضرب الحجر، يعني واه غنوض هاد قاعد واه والعمى والعمى العمى هكا ونوض ونوض، كيولي هاز الحجرة وين يقشي كدهوك شدوك وشدوك حتى تيجي بالدقه. واش فهمتوني؟ دابا انا مفقوسه، ما نكذبش عليكم، راه داخله بهاد الابتسامه، ما تسيقوهاش، حيت شي بعضين داخلين وما يقولوا لك النجمة السداسيه. شغلي هذاك ندير النجمة السداسيه، النجمة الرباعيه، نكون مسلمه، نكون يهوديه، شغلك. انا جايبه لك الدغمه لفمك وانت جايب لي العود لعيني. انا تنقول لك هاد دير ودير نفع راسك وانت كتقلب عليا. عندك اصحابك غنخبي هادي ملي كتقول لي راه دايرة النجمة السداسيه حتى هنا، انا دايرة حتى هنا، شغلك هذاك. ها حتى انا دايرة حتى ورق السدر ها هو حدايا، هكا كلشي حدايا انا هنايا. شغلك انت. ها انا قاده براسي، انا كنحمي نفسي وانت مقابلني انا. يعني عرفتي واحد ولا واحد وحده ما مخليين فين دايرين النجمة السداسيه، النجمة السداسيه، النجمة السداسيه، ضراتك في راسك. اجي قلب ليا ال garçon كيفاش لابسه، اجي شوفني كي داير، اجي طلع عليا كيفاش كنعيش. اللي كتقول هذه مشعوذه، اللي كتشعوذ، انا ضد المراة تنوض تقلب. انا المدلولات ما عنديش معاهم، بالعكس المدلولات انا كنقول ليها نوضي راه غتكفري، راه ربي غادي يزيدك عذاب في عذاب الا بقيتي وقفتي حياتك على خانز ال garçon، على واحد كيما كان نوعه. اللي ما بغانيش مرة ما نبغيش 10. نقي راسك وتجيبي انت ما احسن من هذاك اللي انت معاه. شي عرفتي تكوني حامية نفسك، تكوني منقيه راسك، ديري شوية ديال القبول راسك، ولكن بشرط ما ديريش العكر على الخنونه. نقي راسك وديري التحصين وديري القبول وسيد سيدو تباني ليه لوزه لوزه، يعود يحطك فوق راسو ويدور بك. اما بوزبال اللي كتبقى نوض نسحر ليه نفعل ليه، انا ضدها. يعني فين هو التشعويد في الفيلم؟ انا من نهار بديت معاكم. عمري ما جبت، بالعكس ايامات العاشوره انا اللي كنغوت في الفيديوهات، عندكم تقربوا للكتاتن راه كيديروا الصداع، عندك تفكري ديري لشي موسخ ديال الخلا او تنوضي شاده ليك كتانت وتقاشروا حوايجكم تصاوروا دافنينهم في القبر. عمري انا ما جبت لكم سيروا الروضة ولا سيروا البحر ولا سير خوينه وديري هنا، انا معكم غير في الحوايج الطقوس. قلت لكم النحاس مزيان، النحاس يامات جده وجدك، تفكروا البيبان تاع الناس بكري راه باقيين في فاس وباقيين في مراكش وباقيين الناس بكري باقيين في اي بلاصة اللي فيها الملاح. سيروا قلبوا على البيبان ديال الخشب وشوف القبضة ديالو نحاس على ضد العين تاع بنادم. يلا الضيف كيجي عندك باش ما يضربش لك العين في ولادك، في دارك، في فراشك، في رزقك، في راجلك. فكانوا بكري كيديروها الناس تاع بكري، ما دابا راه حتى واحد ما بقى مسوق الواحد. فكانت يلاه الدقة الاولى صافي هزيتي حيدتي العوينة على الدار، الناس كيدخلوا عينهم كتبقى معاهم تخرج معاهم حيت النحاس تشد فيه. جبت لكم قادقه ديال الحامض، جبت لكم حجره ديال الفك، جبت لكم غير على حسب الرزق. تنقول لك باش يقوى لك رزقك ديري جبانيه وديري فيها الحليب. فينا هو التشعويد في الموضوع؟ فينا هو التشعويد في فينا هو اللي نقول لك نقي جنابك، سير حيد الغبرة من تحت السرير ديالك يا الخوينزه يا الحامضه ما عرفتش نتعاير، نقي الغبرة، ها نوضي فوسخي راسك وديري الروايح الزوينين. تنقول لكم الابتسامة ما تحيدش، تبقاي عاد ضاحكة باش يجيك غير داك الشيء الفرح كيجي. راه حنا دايرين كالعيار، الطاقة ديالنا دايرة كالعيار، اي حاجة درتيها كتجلبيها، اي حاجة كنتي معصبة راه كتجيبها غير العصبية والمشاكل، كنتي براحتك وفرحانه وضاحكه كتصيبي هذاك الشيء الزين اللي داير بك. فينا هو التشعويد في الموضوع؟ فينا هو التشعويد في هادشي اللي كنقول لكم؟ انا كنفكر في الوصفات، كنقول لك انتي عندك التابعة، تابعينك في رزقك، تابعينك في ولادك. قلت لك ديري السرديله وعمريها بالعرعار، من بكري والعرعار كاين، ياك ما اخترعتو انا، ياك ما انا جبت لكم العرعار من خيمة بويا من بكري. انا عاقلة، انا جده كانت كدير ليطرون وكدير الحلبة وكدير العرعار وتديرهم في الماء ديال الشتاء وكتبقى تنخض في واحد البيدو، وشوية ملي كتصفيهم كضربيهم الباب. انا باقا صغيرة وشايفه هذا المنظر والعرعار وداكشي كنا كنتبخروا به. فينا هو التشعويد في الموضوع اللي انت انا بغيت نعرف هذاك اللي كيقول بنادم التشعويد. حتى من القران قلت لكم الماء كيما كندير انا، حلي القراعي ودير القران رقي براسك. تنقول لك الفقيه ما تمشيش عندو، الا مولفه تتخنشي عند الفقهاء وتدخلي عندي انا وتقولي لي التشعويد، ولا تدخل عندي انت وتقول لي التشعويد. الفقهاء كنقول لكم ما تمشيوش عندهم، لان انا جاوني قصاص، ما انا عندي محتوى، ما بقاش عندي واحد، راه عندي ماشي 3 ولا 4 ديال المحتوى، ندير هنا وندير هنا وندير هنا. فكتجيك مثلا وحده كتقول لك انا مشيت لعند الفقيه باش يرقيني، خشيدو في بزولتي وخشيدو هنايا وخشيدو هنا، وقال لي قال لا والماء تيدفل عليه ابا بابا بو ويعطيك هاك سر شرب هاك سر خويلك على راسك. فين هو التشعويد؟ هذا هو التشعويد. من انت كتدي مرتك لعند واحد لا يجوز، ما خصوش يقرب ليها. بعدا انا ما تصرتش ليا، انا ما يمكنش ليا نوصل للغباء تنوصل عند واحد ونقول لي قيسني ولا رقيني ولا. انا من نهار حليت عيني القران كاين حدايا، نخدمو في التلفازه، نخدمو هنايا في التليفون، نخدمو. علاش نمشي عند واحد؟ هذاك هو التشعويد. ولا تمشي عند وحده وتدي لها كتانه، ولا تمشي عند وحده وتقولي لها تصويره وعافاك صوبي ليا ليه والحرام ما بغانيش ودار ليا وفعل لي قال لا. انا ديما كنقول لكم نقي راسك، نقي راسك باش تخدمي، نقي راسك مع وليداتك باش يبغيوك وتبغيهم، نقي راسك مع زمانك، راجلك يكون في الدار، تكونوا حلوين مع بعضياتكم. عطيتكم طريقه ديال الشهده، الناس في اوروبا قلبوا عليها. هذيك شنو هي؟ هذه كانت جده وجداكم كان كلهم كيديروها. الشهده ديال العسل كتحليها، كانوا كيديروا بكري في وسط منا غير التراب ديال رجلك ورجلي ورجل هذه، يعني في العائلة باش نبقاو حلوين مع بعضياتنا في وسط الشهده. حاليا ولاو كيديروا التصاورات، تصاور ديال فلان وفلان وفلان باش يبقاو حلوين مع بعضياتهم. فينا هو التشعويد في الموضوع؟ فينا هو التشعويد؟ علي كتكتب ليا انا بغيت غير باش كنهضر معاك ما تبقاش تكتب، ولا انا هذا المحتوى راه غنهبط ال rideau. انا راه في اخباركم راه هادشي كامل دايرة خضرة فوق طعام، عندي خدمتي وعندي رزقي، والدليل بين لكم انا عمري ما دايرة ال live، عمري ما دخلت ندير ال live باش نبقى نطلب فيه. خلوني زوينة معاكم، وخلوني انا راه هذاك الوصفات والله العظيم اللي كاتباهم، الحاجة اللي كنديرها انا شخصيا منهم انتم، انا كنهضر معاكم، ومنهم هذه القضية ديال الرزق. واش وحده باغا لكم الخير؟ ها هي ديال القرعة ديال الفلوس اللي قلت لكم ديروا فيها القرفه وديروا فيها، انا عاد زيد ودورت عينيا وبانت ليا اللي قلت لكم راه مزيانه وراه رب. انا باغا لكم الخير، شوف باغا لك الرزق، باغا لك انا شي حاجة منهم. ثاني هذه ديال الخيط الاحمر، هذه ديال العين، هذه كلشي وحده اللي كان داكشي ديالي انا شخصيا. الحاجة اللي كنديرها انا، اللي كنجربها انا وكتصدق معايا، ماشي كنجربها، انا كبرت فيها مني حليت عينيا وانا كندير هاد الحوايج. فانا تفاجات امتى عطيتكم انا هاد المحتوى ديال الوصفات، امتى طاحت ليا باش ندير قناة وندير صفحة وندير هادشي على قبلو، امتى؟ نهار باش كنعاود انا قصص، وتفاجات بان ملي كنجبد لكم شي حاجة فيها عالجي نفسك، ديري هادي وديري هادي في نفس القصه. يعني القصة كتكون شي وحده كتقول لك مشيت ودرت وفعلت وتركت وكذا وكذا وصدقت معايا. فتفاجات في les commentaires بان الناس ما عارفينش من الشبه من الحرمل، الناس واصلين مع عارفين. كاين وحده اللي كتقول لك انا صافي كرهت الدنيا، وحده اللي كتقول لك انا ما عرفت مالو مع ولادي، كاين اللي كرهت راجل ولادها وكرهت راسها. وليت كنقول ويلي واش الناس صافي مشاو على دوك العادات؟ مع العلم انا ساكنة في اوروبا وغادا على العادات ديالي، داكشي ديال بكري ديالنا ديال جدودنا انا باقا عليهم والحمد لله. فانا قلت ما فيها حتى شي عيب داكشي اللي كندير انا نقولوا لكم. يعني واحد جا باغي يجيب لك العسل، معلقه العسل فمك وانت كتقلب على العيني باش تخورهم لي، راه ما جاتش عيب والله. والطلب علاش درت انا هذا الفيديو، الطلب اللي باغا نطلبكم هي les commentaires ات، الناس اللي كتشكروني واللي كيعجبكم وصفاتي تقولوا كتبوا ملي تتشوفوا الوصفة كتبي شي حاجة زوينة، وقلبي شي واحد كاتب شي حاجة ما هياش جاوبيه باش نعرف راسي انا راه على قبل الناس اللي مزيانين نبقى معاكم. فانا ملي كنلقى مثلا تخليوني واحد يكتب شي حاجة في شكل وما مجاوبينوش، انا ما عندي ربح فيكم، انا ما غاديش نبقى ندير لا وصفات لا والو. والله العظيم بقى فيا الحال، بقى فيا الحال، لان كنفرح ملي كتقول لي وحده ما كانش عندي ولا عندي، يعني ولو فلوسي وليت كيبانوا ليا، يعني الحوايج اللي درت. مع العلم انا راه ماشي قلت لك شي حاجة اللي غريبة، هادشي كلشي كيديروه الناس. انا تصاحبت مع Sud Américain، تصاحبت مع اسبانيونيات، تصاحبت مع طاليانيات، طاليانيات العجب اللي شفتو عندهم استغربت، داكشي كله اللي كنديروه حنا من بكري لقيتو عندهم، كلشي كيديروه. هادو قلت لكم لدرجة ورقة الغار، راه ما نقولش لكم الدفله، قلت لكم على العين تاع بنادم، انا قايلها انا شايفاها لهي في المغرب، جيت لهنا لقيتهم حاطينهم، حنا مازال ما كنديروهمش. المخير لا تقول انا راسي ما ديرش لك حتى محيبق ديال الدفله حدا الباب على حساب العين تاع بنادم، ما تقدش دير. هنا الطاليين كيديروا شجرة، ماشي دير لك شجرة حاطاها. وانا كنبدا نغوت وتنقول عافاكم نوضوا ديروا هكا وجريوا على وليداتكم. تهضر معايا وحده تقول لي كبرت الاولاد وقريتهم وفي الاخر كل واحد صد في قنت، الراجل ضربت معاه 30 عام شاف صافي حدا راسو. ماشي كنقول لك اجي ديري ليه باش يرجع لك، لا، شوفي الاغلاط اللي عندك في الدار، شوفي الحوايج اللي انت ما دايراش في الدار. مرة مرة دوري بدارك، مرة مرة نقي دارك، مرة مرة بخري دارك. دابا والله العظيم بغيت نهزها ولكن خصها تكون سخونة. ها هي انا 3 ايام وانا شاعله ديك الحجرة اللي وريتكم ديال الملحة، 3 ايام باش كنحيد انا شي طاقة سلبية. دابا راه انا راه ماشي ما هياش، انا راه تعصبت بشي commentaire ات، فانا وليت كنقول غادي نعرف الاراء ديال الناس، الناس اللي عاجباهم انا غنشوف الاراء ديالكم، غتكتبوا لي commentaire ات واش نيت بصح باغي الوصفات وباغي هذا المحتوى ولا نسد. راه الناس اللي كيعرفوني شخصيا راه عارفيني فاش خدامه، وعارفيني يعني شحال كندخل، وعارفيني بان هادشي راه خضرة فوق طعام، وعارفيني ما عنديش وقت، ما عنديش الوقت. ولكن كنفرح حيت كنجي كنضحك معاكم وكنعطيكم طاقة ايجابية، وكنفرح ملي كنقول وحده كتعيط لي وتقول لي درت ودرت ودرت واحد ال vocal ديال واحد السيدة راه جلست ثاني على البارح اللي قبلها درت ديال الملحة، عرفتي الا ما فيش فيه واحد نص ساعة درت هادي وصدقت معايا، درت هادي وصدقت معايا، درت هادي، هي اللي بوحدها قالت لي الملحة جابت لي صداع، ودرت على قبلها البارح فيديو وفرحت، فرحت بان كاع الوصفات جاو معاها، يعني صدقت دارت هادي وصدقت ليها وهادي صدقت ليها وهادي صدقت ليها. فلا عيب، انا نبغي لكم الخير. وتنقز شي موسخه ولا شي موسخ يبقى يتفلسف عليا في les commentaires وما كتجاوبوش، لان انا بحال خدامه معاكم، يعني انا بحال كنجيب لكم شي حاجة اللي كتستافدوا منها، غتخدموا معايا غير في هذه القضية. صتو شي وحده كاتبه ما هياش جاوبوها وتخليوني براحتي وانا معاكم. المهم دابا غادي ننتظر les commentaire ات ديالكم، فاللي باغي سلطانه والوصفات ديالها تكتبوا لي سي نبقاو معاك. فانا لا شفت الاغلبية ديال les commentaire ات انا معاكم، صبت بانني vraiment ما مهتمينش، كتبغيو غير تاخذوا ما كتعطيوش. بنادم كياخذ على الوصفات ولكن ما كيقولش حتى كلمة زوينة، وما تقدرش تدافع على سلطانه بكلمه زوينة. انا غنسالي ونبقى في قصص ديالي، واش نقول لكم دبر راسكم، لان اللي عليا انا درته. والله الا بقى فيا الحال. وحده عرفتي شداني تابعاني في الفيسبوك وفي تيك توك، والنجمه السداسيه والنجمه السداسيه. سيري تعرفي كيفاش كيديروا النجمة السداسيه، وسيري تعرفي علاش انا دايرة النجمة السداسيه، وسيري تعرفي عاد جي هضري. عاد جي هضري وقولي شنو هي النجمه. راه ما غنعطيكش انايا هاد الوصفة هذه بالضبط ديال النجمة السداسيه، راه ما غنقولش لك عليها. وسيري تطرطاي وتركلي. مع العلم راه شي حاجة اللي كتخصني انا، هادي راه ما عندهاش باش غتفيدكم نتوما، شي حاجة ديالي انا، شي حاجة اللي كتخصني انا، راه ما ضريت بك بها ما نفعتك بها. انا كنهضر على شي حاجة اللي هذيك النجمة السداسيه كتخصني انا، كنهضر لكم نتوما على شي حاجة اللي غتنفعكم نتوما. ما كنقولش لكم مثلا لا انا بغيت منكم هذه الحاجة باش تنفعني، عطيوني هذه باش غتنفعني. لا، انا اللي كنعطيكم وصفات اللي ينفعوكم نتوما. وسيري ديري حجره الفك هذيك اللي كتكتبي ليا، والله العظيم راك شبعانه طاقة سلبية. يعني غنعطيك وصفه الاخرى لك انتيا باش ما تبقايش تقابلي الناس. شوفي راسك، عودي تقابلي مع المري، هذاك المري بعدا اللي كتشوفي فيه عودي مسحيه بالخل والله العظيم، وعاد مسحيه بالماء ديال القمره، باش ملي تقابلي فيه تشوفي وجهك على الاقل تعودي تفكري ايجابي. دابا راك انتي شحنتي المري ديالك وشحنتي راسك وشحنتي، غتشحني عباد الله، ودابا راك شحنتيني انا. انا دابا غادي نفرغ راسي انا، نقاد راسي انا، باش ما تبقاش عندي ديك الشحنة، ديك ال message اللي كاتبه لا دي شي راه تشعويد. مع العلم والله العظيم بقيت نقلب التشعويد في الفيديو ديالي، اش من تشعويد انا قلت؟ فين عمري انا ورجال كيعيطوا ليا والله العظيم. راجل راه متابع ديالي قال لي مؤخرا درت داكشي اللي كديري، قال لي كندور عند المشيشات والفراخ وكنعطيهم وكنقول لهم الله يرزقني برزقكم. فين هو التشعويد في هذه الجملة؟ فين هو التشعويد في هذه الجملة؟ انا كنقول لكم سيروا رزقوا، عطوا الحمام، وكلوا الحمام ساكن، لان الحمامة ملي كترزقيها وكتقولي الله يرزقني برزقها، ربي كيصيفط لك الرزق ديال داك الحمام. عطية للفراخ، عطية للمشاش. فين هو التشعويد في الموضوع؟ المهم نرجعوا اللي كيكتب les commentaire ات. ملي تمسح المري ديالك بالخل ومسحوه بالماء ديال القمره، خود حجره الفك قد العمر ديالك. الا عندك 70 عام دير 70 عام، حيت راه عندك الهضرة ديال الناس اللي صافي سدت ليهم الدنيا. دير 70 حبه وحطها لك في المجمر، طردك تحت منك، لعل وعسى تعود تشوف الناس عادي. وشوف راسك، ملي تصيب راسك كتعاير في الناس عرف راسك راك مرونها. سير شوف راسك، شوف جنابك، نقي ظفارك، نقي يدك، نقي الطاقة ديالك، وعاد تلفت في عباد الله شوف فيهم. يلا خليوني الدرقات. المهم انا ما تنعرفش نعاير ياك، ما تنعرفش نحشي الهضرة. المهم انا راه داك بنادم اللي تيكتب خايب درت عليه تا هو فيديو، ما يمكنش والله. والواحد دابا كنبقى نفكر على الوصفات اللي كنعطيكم. هانتوما تفكرت ديال الخميره، بغيت لكم الرزق، تفكرت ديال الفلوس هاهي عطيتها لكم، بغيت لكم الرزق. اي حاجة اللي كنعطيها لكم كنبغي لكم غير نتوما الخير. وداخل شي حد وجالس كيكتب لي تيتي بتيتي، ويلي امي. المهم رانا عندي نيت المتابعة رجال ورجال مزيانين، راه شحال واحد عيط ليا ومتبع وصفات ديالي، وعندي متابعين عيالات مزيانات وكذا. ولكن كاين اللي قلت لكم مريض، انا غنخليه لكم. الا لقيت شي commentaire خايب وما مجاوبتوش، حرام ديني الدين، حرام ديني يا تنسد هاد القناة، وانتم غتعرفوني، حيت انا راه كندير غير الخير. انا ما باغاش شي حاجة اللي تحسب عليا نهار الله يستر مول الامانة دي امانته، يبقى فيديو ديالي انا نتحاسب عليه بان رانا قلت سير ضري راجلك، ولا سيري ضري عدوزتك، ولا سيري ضري لوستك، ولا سيري ضري. بالعكس كنعطيكم شي حاجة اللي تنفعوا بها ريوسكم، ولادكم، رجالكم، ما كنعطيش شي حاجة خايبة. المهم انا حلفت لكم شحال تعطيتها بوكم، تنحيد لكم هاد القناة ونبقى في القصاص. دوزو بخير.